محمد مواطن أردني يرغب بشراء هدية لوالدته بمناسبة عيد الأم. يعرف بائعا أردنيا في أحد المحلات اعتاد أن يشتري منه حاجياته، لكنه اليوم تفاجأ بأن مالك المحل استبدل البائع الأردني بآخر سوري قدم إلى الأردن كلاجئ بعد ابتداء الحرب السورية. يعني من لما بلشت الثورة السورية وبلش يجوا اللاجئين السوريين لعنا هون، بلشت تلاحظ تدريجيا صار المحلات عمال سوريين. يعني صرت مثلا تفوت على محل القهوة تلاحظ انه اللي ببيعك سوري، محلات الملبوسات صار كلها سوريين، حتى المخابز، المطاعم، حتى محلات الحلويات صار الكوادر كلها سورية. هذه الظاهرة أصبحت منتشرة في العديد من المحلات والمطاعم الأردنية، لكن ما هي الأسباب التي تدفع صاحب العمل للاستغناء عن العمالة الأردنية وتشغيل اللاجئين السوريين؟ أول شيء في أكثر يعني من سبب. هو أنا بس كصاحب محل ممكن أطلع أول شغلة بتفيدني فيها مثلا اللي هي الرواتب، فهمت علي؟ أول شغلة أطلع لها الناحية المالية. طبعا العامل السوري طبعا ممكن إنه بأخذ أجر أكيد أقل بسبب ظروفه، بسبب الوضع اللي انحط فيه هون، يعني الله يعينهم على الظروف اللي هم مروا فيها. يعني بس إنه الإنسان مجبر يعني مرات على بعض الشغلات هم انجبروا يشتغلوا برواتب يعني محدودة هون، ويمكن كمان تنساش فرق العملة في بلدهم كمان بيلعب دور يعني، والرواتب أضعف من هون بكثير. فانه اللاجئ السوري بياخذ راتب اقل، يعني ممكن يشتغل عندك طول النهار كامل على 5 دنانير 6 دنانير 7 دنانير. الاردني طبعا ما بيقبل اقل من 10 دنانير، هذا كمبتدئ. طبعا اذا كان يعني بروفيشنال كمستوى مثلا خلينا نقول محل اواعي بياخذ من 15 ل 20 في اليوم اذا كان بروفيشنال محترف. طبعا اذا كان يعني مبتدئ او انه وسط بين ال10 وال15 بيكون راتبه. عندك مثلا انت الكفاءة، يعني كمان انت عندك الموظف الاردني في موظفين ككفؤ يعني، بس انا بحكي كشكل عام. الموظف السوري بعطي مجال اكثر يعني في التعامل مع الزبون، بس في ميزه في بعض يعني او الاغلبيه عند السوريين، الميزه اللي هو انه بال طويل، بيمتص عصبيه اللي قدامه اكثر، كمان بارد اكثر في التعامل، يعني كانه بعطي مجال اكثر يعني مساحه اكثر بينه وبين الزبون انه يكون موجود فيها. الموظف الاردني شوي مرات بيكون رسمي يعني، فهمت كيف؟ وهي لها ايجابياتها وسلبياتها، وهي لها ايجابياتها وسلبياتها، بس في يعني حسب اللي ايش، حسب المحل، نوعيه السلعه اللي بيتعامل فيها كمان البني ادم. بس اجمالا السوري ابحبح شوي يعني كتعامل يعني. السؤال هنا: هل توقع العامل الأردني أن يؤثر النزوح السوري عليه بشكل مباشر؟ أول شيء ما توقعت، بس بعدين هذا الشيء صار ملحوظ للجميع، مش أنا كشخص أو أنا جمال مثلا، للكل. هسه فيش أردني إلا بتلاقيه بيعاني بهذا الموضوع. أول شيء الشغل ما فيش، ثاني شيء سكنات خفت. ناحية الشغل بقول لك أنا صاحب المحل أو أي شركة مثلا، لا والله بجيب سوري براتبك، بجيب 2 سوريين براتبك. أنا كنت شغال بعمان بمطعم، وبعد ما كنت شغال معه كل شيء جيت طلبت زيادة راتب منه، يعني عشان أنا سكان إربد وبروح وباجي. أجا بقول لي خلص مش عاجبك الشغل الله معك، وأنا بجيب مستعد أجيب سوري. هاي السوريين مرميين بالبلد حرف الواحد. كنت أخذ 280، لما طلبت زيادة قال لي لا بجيب سوري ب 150 وأوفر لي. يعني أنا من الناس اللي استبدلت بعمل سوري بسبب الراتب، وصارت كثير، وعندنا بالحاره كثير في شباب قاعدين بدون شغل. انا عندي اولاد خالتي قاعدين بدون شغل، عندي اولاد عمي بدون شغل، اغلبيه الناس اللي بعرفهم بدون شغل قاعدين، كانوا يشتغلوا وبطلوا. السوري اول شيء يعني لما بتيجي هون لا مرخص ولا شيء، ولا معه كفاله ولا معه شيء، وغير هيك انه باخذ قاعد من الامم المتحده، يعني بعتبر هاي مصروف له شخصي الراتب اللي باخذه هون. لقد شكل استقبال اللاجئين السوريين تحديا اقتصاديا كبيرا بالنسبة للأردن، الذي لم يتعافى بعد من تبعات الأزمة المالية العالمية التي عصفت بالعالم وبالمنطقة نهاية عام 2008. ولكن كما هو معروف، ليست هذه المرة الأولى التي يتعامل بها الأردن مع قدوم أعداد كبيرة من اللاجئين. فالأردن كبلد محدود الموارد سبق أن استقبل العديد من الهجرات، كان أبرزها نزوح حوالي 100,000 فلسطيني إلى الأردن عام 1948 إثر احتلال إسرائيل لما يسمى أراضي 48 من فلسطين. تبعها نزوح آخر عام 1967 بما يقرب من نصف مليون فلسطيني نتيجة لاجتياح إسرائيل لأراضي الضفة الغربية.
بدءا من عام 1948 وهجرة يعني أشقائنا من فلسطين بعد الاحتلال الإسرائيلي، كان هناك في تأثير على مزاحمة لفرص العمل، ولكن باعتقاد الشخصي أنه بعد وحدة الضفتين في عام 1950 لا نستطيع الحديث عن موضوع المزاحمة، لأن أصبح معظم اللاجئين الفلسطينيين بموجب وحدة الضفتين يحملون الجنسية والمواطنة الأردنية، وبالتالي لا يمكن مقارنتهم بحركات لجوء أخرى. كانوا الشعب الفلسطيني والشعب الأردني أسرة واحدة، وكانت محكومة 67 أو تابعة إداريا للمملكة الأردنية الهاشمية، فرحلوا من بيتهم الغربي لبيتهم الشرقي، والتعايش كان بيننا وبينهم موجود. لا شك أنه في عندهم حضارة كانت بأيامها وتجارة، وقوتهم التجارية ومداركهم التجارية لا شك كانت أحسن من مداركنا ومفاهيمنا التجارية بشكل أوسع كانت عندهم. الآن عن النازحين الفلسطينيين في عام 1967 بما أنهم جاءوا من الضفة الغربية إلى الضفة الشرقية من المملكة الأردنية الهاشمية. عندما نتكلم عن نزوح الأهل من الضفة الغربية للأردن إلى ضفتها الشرقية، نحن نتكلم عن نسيج وطني. بال67 كانت التجارة عندنا أقرب ما تكون يعني بسيطة جدا، تجارة بدائية، ما في بالتجارة، ولا كان الاستيراد. كان المستوردين بالمملكة الأردنية الهاشمية بالستينات أو أوائل السبعينات ما بيتجاوزوش 100-150 مستورد بكل المملكة، ما بيصلوش 150. هي وكالات كانت مفروضة على بعض الناس أو ملزمين فيها بحكم واقعهم الاجتماعي وعلاقاتهم إلى آخره. لكن الفلسطينيين وأشقائنا اللي هم الفلسطينيين اللي إجوا من الضفة الغربية وفلسطين، لا شك كانت لهم اليد الطولة بالانتعاش الاقتصادي اللي احنا بنشوفه اليوم. بالعكس هم ما أثروا علينا ولا على الأيدي العاملة، بالعكس هم استقطبوا أيدي عاملة كانت خاملة بال67 نائمة وشغلت، فاقتصادنا ازدهر من بعدها مباشرة. الآن فرص العمل بال67 فتحت ولم تغلق. كانت بالأول يعني ما في فرص عمل إلا ما ندر، إلا ما رحم ربي. أصبحت فرص العمل بال67 لغاية ال80 مفتوحة، ما كانش عندنا بطالة، ما كانش بال80 لغاية الثمانينات منتصف الثمانينات أكبر نسبة عمل عندنا بالأردن بالعالم العربي كله، ما عندنا بطالة. أن يتمتع الأردن بنسبة بطالة لم تتجاوز 2% في فترة الثمانينات كان إنجازا عظيما، لكن هذا المستوى لم يستمر، فقد قفزت نسبة البطالة لما يقارب من 30% في بداية التسعينات بعد غزو الكويت نتيجة لنزوح 300 ألف فلسطيني كانوا يقيمون في الكويت باتجاه الأردن. نتكلم في جانب سوق العمل، وقد عاد أردنيون مؤهلون عملوا للخليج في فترات طويلة، معظمهم كان يزيد عن 20 عاما، فجاءوا مؤهلين إلى سوق العمل، مما خلق نوع من المزاحمة على الاقتصاد الوطني في ذلك الحين. وكان الاقتصاد الأردني في ذلك الحين قد خرج لتوه من أزمة اقتصادية خانقة في عام 1989، فزادت الأزمة يعني عسرا على عسر في ذلك الحين. الجانب الآخر، وهذا كان جانب سلبي حقيقة، كان الجانب الإيجابي أن كثيرا من الأردنيين العائدين إلى وطنهم في عام 1991 كانوا من أصحاب يعني رؤوس الأموال، ولا أقول رؤوس الأموال يعني المرتفعة القيمة، وإنما جزء كبير منهم حصل على مكافآتهم في نهاية 91 وبداية 92 و93، وهذه كانت بمثابة نواة لاستثمارات جديدة وساهمت في زيادة السيولة في الاقتصاد الوطني. في عام 2003 شهد الحرب الأمريكية على العراق، ومجددا كان الأردن ملجأ لنصف مليون عراقي كان تأثيرهم واضح في ارتفاع أسعار العقارات، لكن ماذا عن تأثيرهم على فرص العمل؟ اللجوء العراقي بالعكس ما كان له تأثير على فرص العمل قطعيا، بالعكس أوجد اللجوء العراقي فرص عمل هي بلا شك محدودة،
أو يعني خلينا نقول محصورة، لأنه العراقيين اللي إجوا لبلادنا هون الأردن اللي أصحاب رؤوس الأموال الطائلة اللي معهم مصاري كثير باللغة العامية. الطفرانيين بالعراق ما طلعوا، انسحقوا، ضلوا هناك. بينما العكس تماما بسوريا، الطفرانيين اللي طلعوا واللي معهم مصاري طلعوا لبرا مش لعندنا. إنما العراقيين يعني هم مرت فترة بالتسعينات لغاية 2000 وشوي الصحيح أسعفونا بعض الشيء، يعني أثروا على مجالات لا شك أنه كان لهم تأثير سلبي في مناحي معينة بدون ذكر هاي المناحي، أما بالمنتج العام أو بالمجمل العام كان تأثيرهم إيجابي أكثر من السلبي. بالرغم من التاريخ الطويل للهجرات على الأردن، إلا أن هناك إجماع حالي على أن النزوح السوري بتعداد وصل 600 ألف لاجئ بداية عام 2014 كان وسيكون له التأثير الأكبر في سوق العمل، حيث أن المواطن الأردني بدأ يلمس بسرعة الأثر الواضح لهجرة السوريين على سوق العمل، وقدرة اللاجئين السوريين على الاندماج في المجتمع الأردني لاعتبارات اللهجة والجوار والعلاقات الممتدة. ما يميز اللاجئين السوريين هو منافستهم للمواطن الأردني على كل المهن من البناء إلى الخدمات، وصولا إلى المهن التي تحتاج إلى احتراف أعلى مثل خدمات الكمبيوتر والتعليم والتصوير والتسويق. اللجوء السوري بدأ للأردن قبل 3 أعوام يعني تقريبا، ربما في بعض الأحيان وفي بعض الجوانب الاقتصادية من المبكر أن نجزم بالأثر الإيجابي أو الأثر السلبي، ولكن هناك اقتصاديا بعض الآثار السلبية قد تكون واضحة للعيان، واضحة لأن هناك منافسة في بعض القطاعات الاقتصادية على ليس فقط على فرص العمل وإنما على مجالات الاستثمار. في مدينة إربد المحاذية للحدود السورية الجنوبية بلغ عدد اللاجئين السوريين نحو 260 ألفا، موزعين بين المدينة نفسها وما يقرب من 300 قرية. جزء كبير منهم من محافظة درعا السورية المجاورة لإربد. تقارب اللهجة بين مواطني المدينة واللاجئين السوريين جعل إمكانية حلولهم محل العمالة الأردنية يتم بشكل أسهل وأسرع. العديد من محلات الألبسة والمطاعم استبدلت العمالة الأردنية بعمالة من اللاجئين السوريين وبطرق غير قانونية في أغلبها. بشوفوا محلات إربد بشكل عام وبشكل خاص بشارع الجامعة انه نسبة المحلات اللي بشارع الجامعة شكلت سوريين اكثر من نسبة 50%. في محافظة إربد وفي مدينة إربد بالتحديد عندما تدخل إلى أحد المطاعم أو المكتبات في شارع الجامعة تجد أن الذي يعمل أحد الإخوة السوريين. هذا العمل كان مخصصا أو مفترضا لطالب أردني يريد أن ينهي قسطه وهو مثقل بقسطه إذا كان حتى يدرس في الجامعة أو في مكان آخر. أيضا الجانب الآخر المنافسة أن بعض الأخوة السوريين أصبح يستثمر في بعض القطاعات الاقتصادية التي تتطلب رؤوس أموال كثيرة كالمطاعم ويعني الأماكن الخدمية والإنتاجية. يعني في كذا واحد فتح في مدينة الحسن الصناعية مشاريع بيشغلوش إلا مواطنين سوريين على معرفتي، يعني إنه بيشغلوا إلا مواطن سوري. ممكن يشغل 1 أو 2 هيك يعني على عين الناس، لكن هو كل يعني جاب المصنع وهو موظفين وجابهم معه، عبارة عن نقل مصنع من داخل الحدود السورية إلى داخل الحدود الأردنية، وهنا ما بدفعش ضمانات ولا بدفع شيء ولا بدفع عليه فوائد ولا بدفع ضرائب ولا بدفع شيء، وبينافس الأردني بنفس السلعة. المواطن الأردني معرض لضريبة المبيعات لضريبة الدخل للمثقفات لا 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 إلى كل شيء، ومع ذلك منتجه زي منتج السوري. في شخص بعرفه أنا، يعني هذيك اليوم كان لقاء بيني وبينه إنه كان عنده عمالة أردنية تقريبا 7 بيشتغلوا بأمور الألمنيو والحداد والأمور هاي، فهو استبدل ال7 ب7 سوريين، وبقول لك أنا ضاعف
شغلي وإنتاجي وجودتي للعمل صارت أفضل. كانوا بالأول يتمسكوا بالعامل الأردني لأنه ما في أي بديل. الآن صار العامل الأردني موجود له بديل، مجرد ما يحكي خلص الله يسهل عليك. يعني حركات اللجوء بالعالم بشكل عام والوضع الخاص في الأردن بشكل خاص، الانطباع العام يكون سلبيا، لكن لا يخلو وجود بعض الآثار الإيجابية. المنافسة دائما يعني تخلق منتجا أفضل. يعني لو في عندنا سوريين بناكل بوظه زي هيك، هذا شغل سوري ذكي جدا. شغل سوري والله نعمه من الله انه السوريين عندنا. خلاص استاذ شايف ولا في ولا والله اصلا الشعب الاردني كسب. الشعب الاردني كسب. والله اللاجئين السوريين انه الحركه عندنا صارت ممتازه وزادت يعني عن اول، والحمد لله رب العالمين. يعني شغلنا زاد صار احسن اول بكثير. حركوا السوق نعم صار عدد سكان اكثر وصاروا يستهلكوا بضاعه اكثر، صار سحب عندنا وشغلنا الحمد لله زاد. سيدي هم ما اثروا بالعكس عملوا حركه بالسوق، يعني عملوا حركه بالمخبز، بالمحل الخضره، بالسوبر ماركت، صار في شغل زياده. عرفت كيف؟ عندنا العمال الاردنيين يعني لما بدك تجيب عامل اردني مثلا ما بيشتغلش، يعني ما فيش شغل لك، يعني بيشتغل ساعه بده يشرب العمل ساعه بترجع بتلاقيه فال، او بتلاقي والله ما بزل عليك بتلاقيه فال. عرفت كيف؟ بتجيب سوري او مصري او كذا، او في اردني شغيله طبعا، مش كل الناس بحكي لك انا، في ناس لا والله شغيله يعني ما شاء الله عنهم. بتجيب عامل اردني مثلا، تعال عمو بدي اجيب هالرملات 20 ليره عليهم هذول مثلا بتلاقي متر 20 دينار، 4 متر بقول لك 40 دينار، وحق القلاب 30 يا اخي. القلاب حقه 30 بدي ادفع اطلعه كمان ادفع عليه 40. بتجيب سوري بيطلع لك اياه ب 10 ليرات 15 ليره. الاردني اصلا بده يشتغل من اول، هو قبل ما يجي السوري بيحبش يشتغل، بيحب يعبي بطاقه الخلوي تبعته ويلبس بنطلون جينز كويس ويعمل سبايكر هيك يظبط شعراته ومضيها بالنادي وسلام السلمك. هذا الاردني اصلا. المطاعم ما فيش اردنيين كانوا عندنا قبل ما يجوا السوريين، كله مصري وكله صاحب المطعم ما فيه. نحن بحاجه لفتره طويله لقياس الاثار الكليه خاصه في سوق العمل، لان تاثير اللجوء والهجرات في سوق العمل تاخذ مدى طويلا وتاثرها يكون في المدى الطويل وليس في المدى القصير كما هو في جانب الطلب. على مر التاريخ استقبل الأردن العديد من الهجرات، تأثير عدد منها كان إيجابيا ومفيدا في توفير المزيد من فرص العمل. ويبقى الأردن برغم موارده المحدودة والفقيرة ملجأ لكل ضيف، رافضا أن يغلق أبوابه في وجه أي محتاج ملهوف. احنا الشعب الأردني من كرم رب العالمين علينا انه جبلنا كلنا مضياف وما بنكرهش الضيف، وعمر الشعب الأردني ما طرد ضيف من بلد.